أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن إن المتقين في جنات ونهر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن
في مقعد صدق عند مليك مقتدر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. في مقعد صدق عند مليك. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن خلق الإنسان علمه البيان. خلق الإنسان علمه البيان.
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والنجم والشجر يسجدان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. بارك الله في صوتك. والأرض وضعها للأنام فيها والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والحب ذو العصف والريحان والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان
والله